حازم تلقى اصابه على راسه وكان دايخ بين الشوطين، معناتها ما كانش ممكن باش يكمل الماتش، معناتها كنا باش نرجعوه لكن كان دايخ وشفنا مستحسن باش نرجعوه. ممكن في الاخر خممنا شويه، بعض اللاعبين اللي عطاو، خممنا معناتها في الماتشات الجاي، لكن بالنسبه لي نظمنا النتيجه قبل كل شيء وانا ان شاء الله كلهم ماهمش بعض على بعض، عندنا لاعبين اللي نجموا يكونوا موجودين، معناتها معناش كان 11 لاعب اساسي. عندنا فيها ماتش مع المغرب وكان ثم معناتها محبة كبيرة بين الجماهير المغربية، والحق في كان حق المغرب واللاعبين التوانسة. أكيد كل المباريات صعبة، مش كان المباراة الجاية، حتى المباراة الثالثة صعبة. أكيد باش نركزوا، باش نحاولوا معناتها نجهزوا أنفسنا، on a 3 ولا 4 jours نحضروا فيهم أنفسنا ضد خصم محترم، معناتها باش نحترموا الناس الكل، واحنا step by step، درجة بدرجة، معناتها ان شاء الله كل مرة نزيد نقدموا، كل مرة نزيد نكونوا خير ان شاء الله. اليوم الكمية الكبيرة نتاع الأمطار اللي تهاطلت، معناتها ممكن من début d'après-midi، معناتها ممكن ماضي ساعتين أو ثلاثة ممكن، معناتها برغم من هذا الأرضية ما نقولش قلقتنا، بالعكس معناتها الأرضية كانت ممتازة للعب، وهذا خلانا معناتها نلعبوا ال football اللي نحبوا عليه وسيطرنا على الكورة ولعبنا كرات، معناتها كان ثم العديد من الجمل التكتيكية معناتها ممتازة برغم معناتها المطر، لكن الأرضية كانت ممتازة والبنية التحتية ممتازة. C'est sûr qu'ils ont de très bons joueurs. Nous, on va essayer de garder notre concentration et d'avancer dans cette compétition sûrement. C'est sûr, on aura le temps de penser au Nigeria, on a 3 ou 4 jours. Maintenant, on va en profiter de cette victoire, on va fêter un peu ce soir et demain, on va entamer le Nigeria. اللي جينا حاسين روحنا بين اهلنا وناسنا، معناتها اكيد الجماهير المغربيه والجزائريه معناتها ثم علاقه كبيره ووطيده معناتها بين الجماهير وبين المنتخبات العربيه هذه. اكيد الفوز مهم، النتيجه مهمه، معناتها ممكن احنا كان عندنا قبل بدايه اللقاء معناتها ممكن نوعا ما من التخوف من البدايات، نظرا لكونه تونس في المرحله الاخيره معناتها دائما البدايات كانت متعثره، لكن الحمد لله معناتها بالعزيمه نتاع اللاعبين مكنا باش نفوزوا في اول مباراه.